هنا القوة وهالبطارية وصلت لليفل مختلف، مو بس تشحن لك الجوال من 4 إلى 6 مرات حسب نوعه، حتى الأيباد تشحنه لك أكثر من مرة، وبحجم صغير ورايق رغم أنها 30,000 ملي أمبير وكيابلها مدمجة منها وفيها، وإيش ما كان نوع جهازك تشحنه. كيبل تايب سي للايفون 15 و16 هواتف الأندرويد وغيره من أجهزة بمنفذ التايب سي، وبسرعة 35 واط بي دي، وتعيد شحن الباور بانك من خلال نفس الكيبل، وكيبل لايتنج 27 واط للايفونات السابقة، وبرضو منافذ إضافية منفذ تايب سي ومنفذ تايب اي، وبتقنيات امان تحافظ على بطاريات الاجهزه اللي تشحنها من خلال الباور بود 30، ولان بروميت واثقه بمنتجاتها الضمان سنتين عالمي.